Obliged to make clear that although set to read only, we will be recording as is our legal right. However, anything you do witness will not be either admissible or provable in a court of law. Hang on. I'm still not sure if this is right. I need a decision now. We're against the clock. Any longer and we risk cellular breakdown. Okay, I'm ready. ومع هذا الكلام، اهلا بكم، مرحبا بكم في Let's Play Get Even، jeu جديدة. Save the girl. خرجت عندها نهارين، ما نعرف عليها حتى شيء. Bon، عندي carte graphique جديدة، donc finally نجمو نلعبو جوات جدد وجوات معناها جرافيك تعرفون شوية. Donc كيما رينا في الفيديو تو، في ال séquence اللي وراها من الاول، حتى شيء ما هو مفهوم. Donc عندنا تليفون apparemment هنا، donc jeu horreur و ما نعرفش، تو نشوفوا كيفني حاسيلو، ما نعرفش بالضبط خاطر. Donc controls can be reviewed in the pause menu. Okay، به عندنا message، بلاك اللي هو احنا apparemment اسمنا بلاك. Stay away from the handover site. We have the girl. You cannot save her. Let this run its course. Donc apparemment فما طفلة نلوجو عليها، ما نعرفش بالضبط طفلة شكون، اكلي حكاية من الاول نتصور، ما نعرفش. باهي، فما باب، مانيش فاهم شنو هو. بدينا والله يظهر باش نبطل Let's Play يوم الذبان والخراب كل شيء. والله ايش باش نقول لك، كان باش نقعدوا ندورو كيك راهو مشكل. ما نعرفش بالضبط شنو هي ال mission. شنو الحس نسمع فيه ضربة ضربتين. باهي، استنى لنا اني وين اصلا، ما نعرفش روحي فين. شنو هذا؟ شنو اني وين؟ اني وين؟ ما نعرفش اني وين. مسكر يرحم بوك. في شنو الحس؟ بكري ولا نسمع في حس تاع ما نعرفش شنو. انا كرهبة قديمة برشا برشا حس ومانيش عارف شنو هو الحس. تشوفوا منا. فما شي زاد لنا، كنا عاد احنا كنا لنا. باهي، فماش حكاية في البيت هذيا نجم تلقاني يعني اعمى وكا كالعادة، معناها ما ريتش. اما apparemment فما شي، الحس هذايا مش عاجبني. غادي ما فماش شي. هذه الزبلة متاع الزهية خرا، نهبطو في الماء. شنو هو الحس باش يهبلني الحس اللي نسمع فيه؟ تو ما عرفت احنا فين، معناها انا قاعدين ندورو كما قلت لكم، ما نعرف حتى شيء على ال jeu. صار هي بالأسلحة ال jeu. في باليش. نجيش في وجهه برك يا اخي، وين مشى؟ اها تمنيك ما نحبوش. وين مشى الدين الخرا؟ وين مشى؟ التليفون شنو نجم نعمل بيه سما؟ حتى شيء. المنيو نتاعي. Objective. Find and extract the hostage. يا اخي what the fuck، هاي تصويرة بالرسمي. مزيانة الطفلة مش خايبة. نسيفيو هذه ما يسالش مش مشكل. Vision. شنو هي vision؟ نشوفوا بها في الليل. عندنا map زادا يا اخي. Special agent احنا ولا شنو بالضبط؟ UV light. Scanner. باش نسكاني ما يعطيني هيك الفرد. قعدت لنا شوية ammo مش برشا. شوفوا كان نجمو ندخلوا منا. يا اخي السيد اللي ريناه وين مشى؟ بالك مشى منا. اوه مش عجبتني اللعبة. لحمي بدا يشوك. اوه لحمي شوك. تو كان باش يجي قدامي واحد باش ناكل فجعة على راسي. What the fuck؟ Drone والله درون فما. FDG drone flight controller board. This is military grade. درون متاع جيش. اش قولك؟ تاني سلاح، ما نحبش نمشي من غير سلاح. ما فهمتش اني ما عندي حتى فكرة نحن وين ومانيش فاهم حتى شيء. دومينو. برشا بيبان ما نحبش نحلهم. مسكر الحمد لله خير. مسكر خير احسن حل كيبداو مسكرين. وما ما ناكلش فجعة. ومازلت شنو هي هذه اللي تشعل ديود متاع واحد. خايف ليجيني واحد، ريت واحد بكري سايب برجولية ظاهر فيه مسلح خايبة الحكاية. ما تحفونا ال jeu حتى التو معناها vraiment ما كنتش نتصورها حتى هي ال taille متاعها مش صغيرة ال jeu. شنو سمعتوها ال note متاع البيانو؟ Note برك عمل. وشن هي هذه زاد؟ سيجار ويشعل. يشعل مازال يشعل. User phone بتاعك قال لي قال له phone بتاعك. No evidence found. روح قال له no evidence found. هذايا شنيا؟ مش evidence يشعل. ولا Cigarette. Partial fingerprint found. مالا تليفون. Biometric database. مالا تليفون. يسكاني سيجار يعرف تاع شكون السيجار. اما ما لقاش في ال database معناها العبد اللي تكيفو ما فماش منه. وشنو ما هذا الضوء اللي ملوح في القاع والكرسي هذه فكرتني في Call of Duty. فما فازة scène في Call of Duty نسيت انا هي كيك. اما jeu vraiment. That's it. Right then. Better keep quiet. Better keep تربتك. Better keep quiet. Take downs. ما ادي اي صح باهي، ما يشلقش هذا معناها. جو دبرنا ammo. Donc silent، هذه السلاح هذا silent. باهي mercenary. المشكلة شنو كان يعمل لنا وشكون هو اصلا، وشكون مع شكون يخدم، مانيش فاهم شنو ما الضوء اللي عاملينه. Ammo باهي جو. ال ammo احسن حكاية في الدنيا هذه هي ammo. اوه باش نزيدو نهبطو شوفوا الباب هذايا الساعة فما hostage. Donc apparemment نحنا juste ال mission تاعنا الطفلة هذيك لازمنا Locked. الطفلة هذيك لازمنا نسيفيوها، نخرجوها من هنا. Apparemment شادينها، ما نعرفش البقية تو نفهموها بقية الحكاية. By the way Bandai Namco مخرجة jeu، donc مش هكا اللي اي واحد jeu de qualité. بهاني سكت. Voices. Must be one floor up. يا عجبتني على الاخر والله، عجبتني على الاخر. شنو هي بيت؟ ما فهمتش اني بالضبط شو يحب. Donc فما شكون فوقنا apparemment، ما نعرفش. باهي هذا يتحلى مسك اش باش نزمر يعني لنا مالا مادام. اوه هاي مازالت ولا هو فوقنا السيد. J'espère فوقنا معناها مش قدامنا. كان جا قدامنا مشكلة تولي. نجمش انجليز هذوما. ال accent تاعو mate، مادام قال mate واضح. شنو هو الحس؟ يعني رجعت منين كنت؟ مش كنت لنا يعني. اها ما كنتش لنا. اوه يتحلى ذا. اوه يا حشومك يا احد. حشومك يتحل. والضوء بالله شنو هو الضوء اللي حاطينه في البلايص الكل؟ تي ما هو عمل الضوء صحيح. سيب. What the fuck، والموسيقى تبدلت. مسكر. مش لازم. فك عليا. والموسيقى خرا. والله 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 رجولية. هو يضرب. ها؟ اني وين تو؟ مانيش عارف. استنى نجم نعمل save. بال checkpoints تخدم الحكاية. Save. شنو هو الحس؟ شنو هو هذايا؟ تقول واحد c'est bon عملت save لهنا، donc كان متنا مادام عملت save لنا معناها فما فازة باش تجينا تو. شو الموسيقى؟ شو الموسيقى؟ اسمع اسمع اسمع. عندي دمك. باي باي باي. شو؟ What? What the fuck? to him quickly was What the fuck؟ Corner gun بال coin يضرب. يا ولدي اعطيني واحدة عادية يرحم بوك. كيف تتنحى؟ ولا مازلت حاجتي بها؟ يا فما شكون يطلب؟ Wife مرته مسكين. أوه. مرته تطلب. شنو لا مسيد عبيتها. اخي نحب واحدة صغيرة انا. شنو هي ال block هذه؟ نحب نرجعها صغيرة. كيف نعمل ترى؟ اعطيني controls. Corner gun. Corner gun نحب نحيها. Q باهي استنى. نخليها ولا باهي. What? Why is the bomb armed? Where the fuck is Mike? مايك الله يرحمه مايك. Fucking typical. Find him. لا لا لا. Who's that? Take him out. مالا bullet time. يا تفرج. Épique jeu والله épique. Stay away from me. Stay away. عندها قنبلة. It's okay. I'm a friend. I'm here. Is it armed? Oh my God. نظامي قنبلة. شنو؟ I'm scared, but you have to be quiet. Can you do that for me? I'm gonna get you out of here. نعرف عليه الكود تاني. قديه؟ The code. It's 3001. I'm sure of it. اوه اوه.